بيكم في حلقة جديدة من برنامج الباترونيست، أسهل وأسرع طريقة لتعليم فن الباترون وتفصيل وتصميم الأزياء. في البداية برحب بيك أستاذ خالد، برحب بيك يا بسنت. اهلا بيك يا يوسف. اهلا بيك يا بسنت. اهلا بيك يا مستر خالد. اهلا بيك يا يوسف. النهارده الحلقه مختلفه شويه عشان هنقدم فيها 3 موديلات. اول حاجه هنقدم فيها البليزر او جاكيت البدله. تمام. تاني حاجه هنقدم عبايه. تمام. تالت حاجه هنقدم بودي، وكل ده ال3 دول من خلال ارت سوينج 1. تمام بالظبط يا بسنت. نبدا الاول بالجاكيت ونبدا على طول نجيب باترون الصدر. احنا هنعمل الجاكيت، نتفق الاول على الموديل. نعمل جاكيت كول وريفير، كول وريفير زرار واحد، ولو حبينا نعمله من تحت مدور او نعمله دوري زي ما احنا حابين، ينفع كده وينفع كده. تمام. ونعمل فيه قصات. تمام يا بسنت. نختار ايه المقاس اللي نختاره؟ خلينا على مقاس 40 مثلا. ماشي، نشتغل على مقاس 40. حطينا الباترون، نتاكد ان الريفير موجود وان ده على خط مستقيم، ونبدا نمشي في اللون الاحمر مقاس 40 بالشكل دوت. كل النقط يا يوسف اللي باللون الاحمر، وانت جربت طبعا وعملت البنطلون. تمام. وبسنت عملت ال4 جيبات او 5 جيبات. يعني ما شاء الله كده عرفنا ان احنا نمشي في اللون الاحمر. الخطين دول او النقطتين دول مكتوب خط الارداف. ال4 نقط دول مكتوب عليهم 4 نقط البنسة. النقطتين دول خط الوسط. النقطتين الفضي دول خط الصدر. تمام. احنا هنعمل كور والريفير، فهنستخدم الجزء الخارجي دوت للريفير عشان نعمل زرار واحد. طيب ولو عايزين نعملها حاجه مختلفه نمشي على الخطوط هنا لو حبينا نصغر الريفير نعمل 3 زراير او 4 زراير. تمام. كده انا خلصت رسمت الباترون. هحدد الطول اللي انا عايزه، هنشتغل على نفس طول الباترون مفيش مشكله. تمام. هنوصل ال4 نقط دول ببعض. ده كل ده صدر الجاكيت نفسه. ده صدر الجاكيت، والجاكيت كول وريفير. هنعمل ال4 نقط دول مع بعض بالشكل ده. هنوصل طول الجاكيت بالشكل دوت. ده خط الصدر، ده خط الوسط، ده خط الارداف. وبسنت كانت سالتني سؤال قبل كده، لو حد مقاسه اكبر من مقاس مظبوط الباترون نفسه. انا هعمل شرط كده عشان بس اوضح للساده المشاهدين شكل النقط او شكل الباترون احنا واصلين لغايه فين، واوضح لهم ازاي نكبر. هنكبر ببساطه. لو بصينا للباترون يا بسنت هنلاقي في تدريج للتكبير. تمام. فاحنا هنكبر. لو عايزين نكبر هنكبر من الجنب مثلا 2 سنتي اكبر من اكبر مقاس. يعني كل مقاس بيختلف عن التاني 2 سنتي؟ في التدريج بيزيد 2 سنتي 2 سنتي ونص. كل واحد بيكبر حسب ما هو عايز. فبنمشي ال 2 سنتي ونص دول جنب الجاكيت كله. طب مستر خالد، بيبقى في ناس مش عارفه هي مقاسها كام اصلا، فيقدروا يعرفوا ازاي حاجه زي دي؟ هو الاول بياخدوا مقاساتهم او مقاس اللي هيفصلوا لهم. تمام. وبيشوفوا المقاسات اللي هم هياخدوها، بيشوفوها في الكتاب وبيعرفوا اذا كان مقاس 38 مقاساتهم دي مناسبه لمقاس 38، فيعرفوا انه باللون الاخضر. يشوفوا انها مناسبه ل 40 فتبقى باللون الاحمر. تمام. المهم يا بسنت انا هنا كبرت من الجنب 2 سنتي ونص. جزء الجيرو ده بكبر نص سنتي وبنزل على ما فيش. دي حالة التكبير. وبكبر من الكتف نص سنتي. دي طريقة التكبير. الزيادة كده كأننا بنعمل مثلا مقاس 46 بالظبط أو 44 بالظبط. تمام. مع الاعتبار ان المقاس دوت مقاسات شرقية، يعني المقاس ده 44 ممكن يعادل في الجاهز 48. انا مختصر المقاسات في 4 مقاسات، انما مش معنى ان هو 44 يبقى زي 44 اللي موجود في الجاهز. احنا نعتبره 1 2 3 4 او سمول ميديان لارج اكس لارج. تمام. كده احنا عرفنا طريقه التكبير. الوسع اللي انا وسعته هنا بوسعه في الظهر، بوسعه في الكم، الزياده اللي انا بسيبها.
دي طريقة التكبير. كنت سألتيني سؤال تاني وقلتي لو حد عنده عيب أو دفو في الجسم في منطقة معينة. تمام، يعني لو حد مثلا جسمه عريض من فوق وحد جسمه كنز من تحت، أنا بشتغل على أكبر مقاس أكبر. سواء كان تحت أو فوق تمام. عشان أعالج الدفو بتاعه. أوكي. نرجع للجاكيت بتاعنا تاني ونقص، ملناش دعوة بالتكبير اللي احنا كبرناه. احنا كده ماشيين على 40 زي ما احنا. كده احنا على مقاس 40 زي ما احنا. لو احنا عايزين يا بسنت قبل ما اوصل للاخر، لو احنا عايزين الجاكيت مدور، تمام، بدور الجزء دوت بالشكل ده اللي انا عايزه. طب احنا كده ما سيبناش اي طول وبعمل زيادة هنا. تمام. ده الطول اللي انا بعمله، الدوران ما بيبقاش فيه طول. تمام. بعمل كده. ده الطول النهائي، ده غالبا هيبقى طوله 66 سنتي، فده طوله قصير، ده جاكيت قصير. لو حابين نطوله ممكن نطوله، ممكن اوريكي ساعة القص لو انت عايزة تطولي الجاكيت مفيش مشكلة، عشان لو حابة انت تستفيدي بيه ولا حاجة. تمام. تمام كده احنا عملنا ده باترون. كده صدر الجاكيت. ودلوقتي هعمل باترون الظهر بعد ما عملنا باترون الصدر. احنا عملنا بس تعديل بسيط على باترون الصدر، طولناه 5 سنتي. باترون الظهر همشي في اللون الأحمر بالشكل دوت، كل النقط الحمراء اللي في الخارج بالشكل ده بمشي فيها. الموضوع بسيط جدا، مفيش أي مشكلة. كده خلص باترون الظهر. هعمل 4 نقط بنسة الظهر، هعمل نقطة بنسة نص الظهر، هعمل الطول اللي أنا عايزه 70 وبسيب 5 سنتي طول. تمام. يبقى 75 واخد الخط بتاعي بالشكل ده، واخد الخط بتاعي بالشكل دوت. لا سوري، من عند الأحمر بالشكل ده، واشيل الباترون نخلي ده واضح قدامي. هنوصل يا يوسف دول ايه؟ للبنس. بنسة الظهر. بنسة الظهر ال4 نقط ببعض. ودي بنسة نص الظهر. لو احنا عايزين نعمل خياطة في نص الظهر او عايزين نعمل فتحة في نص الظهر هنستخدم البنسة دي. لو احنا عايزين نزود التجسيم بنعمل بنسة او قصة وقصة في نص الظهر. نقص الاول ونقول احنا عايزين نعمل ايه ونشكل الجاكيت زي ما احنا عايزين. كنت عايزة اسألك، انت ما فكرتش تعمل باترون رجالي؟ والله بس انت هو الموضوع تخصص، انا تخصصي ملابس سيدات واطفال، فانا ماليش في الرجالي، على الرغم ان انا كل لبس انا بعمله بنفسي، بس انا ما حبيتش ان انا اعمل شغل رجالي، فانا عامل الشغل اللي انا متخصص فيه واللي اعرف فيه اكتر. تمام يا بسنت. انا عملت كده الباترون بتاع الظهر وعملت باترون الصدر.
تحبي نستخدم البنسة دي ماشي، نحب نستخدم دي نعملها قصة. لو هنعمل قص الظهر هنطلع بالشكل ده كده، او ننزل بيها تحت شوية قبل الكتف بالشكل ده كده، ما يكونش فيها بومبي، وبننزل بيها لتحت. يعني الشكل يبقى جمالي، مفيش مقاييس معينة او مقاس معين ان انا اقول لك اتحرك عليه، على قد ما ان الشكل ما يكونش فيه بومبي جامد. البومبي هيبقى موجود او الدوران يبقى موجود في قصة الصدر. وطبعا انا بقول بومبي في الشكل، انما مش هو دوت بومبي الصدر اللي بيتعمل في السواريهات. البومبي او عبوة بنسة الصدر انا شارحها في فيديو قبل كده، انما الجاكيت ده من غير بومبي او من غير عبوة بنسة صدر، ده بالبنسة العادية بس. كده انا عملت قصة في الجاكيت، وعملت قصة في الظهر، وعملت قصة في النص استخدمها او ما استخدمهاش. تمام. ابدا افرغ البنس دي بالشكل ده كده عشان الجاكيت يبقى معايا قصات كده وكده. انا عشان المقاس معايا صغير فما عملتلوش عبوه بنسة صدر. لو حابب اعمل عبوه بنسة صدر اعملها، وانا شرحها في فيديو. نعمل ايه؟ عبوه بنسة صدر بيبقى بومبي للصدر، بعمل شكل الصدر او حجم الصدر بعمله في الورق. دي بيبقى غالبا موجود في الفساتين السواريات وفي الحاجات المجسمه، تبقى مقاسات صغيره ما بنعملش فيها عبوه بنسة صدر. تمام. كده انا طلعت باترون الصدر بالشكل ده قصات، وطلعت باترون الظهر بالشكل ده قصات. تمام. ايه اللي بقى لنا؟ الكم. نطلع الكم ونطلع سجافات الجاكيت اللي هي تنظيفات الجاكيت. تمام. زي ما عملنا شرحناه في فستان البنات او الاطفال. كنت عاوز اسالك سؤال، بالنسبه لو انا مصمم ازياء رجالي، هل ممكن اقدر استخدم باترون السيدات مع اخذ في الاعتبار طبعا، او انا اخد اعتبار المقاسات او الفروق اللي بين الرجالي وبين السيدات او بين الحريم؟ لا صعب طبعا، ده ليه مقاييس رسم ومقاييس تشريح. ده الجسم ده مختلف عن الجسم ده تماما. يعني لو في عندي من القدره ان انا اقدر افرق، او ان اقدر بعد استخدام الباترون اقدر افرق في المقاسات نفسها، دي برضه صعبه؟ لا دي صعبه جدا يعني. دي صعبه. اصل انت لو عندك القدره ان انت تغير من حريمي لرجالي، اكيد انت بتعرف تقص فهتقص رجالي. تمام. انما مش هتغير. لو انت عندك القدره ان انت، انا ممكن اغير من حريمي لرجالي، اعرف الفروقات ايه ممكن اغير فيها. انما انت لو عندك القدره انك تغير يبقى اكيد انت بتقص كويس. امشي في اللون الفضي اللي هو جيرو الكم لغايه ما اوصل اللون الاحمر بالشكل دوت. تمام. كده انا عملت الكم. هوصل النقطتين ببعض زي ما احنا عارفين كده باترون الكم. تمام. زي ما انتم شايفين في كل حلقه الباترون كامل ما بياخدش معانا دقايق. لو شخص محترف وبيطلع الباترون هيعمله في وقت اكتر من كده. طبعا هيعمله ممتاز وكل حاجه، ده راجل محترف، بس هيعمله برضه في وقت اكتر من الوقت دوت. فاحنا لما بنقول دي اسرع طريقه في العالم، اعتقد ان ما فيهاش مبالغه، يعني هي بالفعل هي اسرع طريقه في العالم. يمكن ده شفناه يمكن من خلال البرنامج، من خلال الطرق، من خلال الفيديوهات والحلقات اللي وشفنا. واعتقد يا يوسف يعني اعتقد ان انت عمرك ما فكرت تطلع باترون، طلعت باترون، واعتقد ان بسنت نفس الموضوع. فالحمد لله يعني السهوله باينه يعني. هطلع المسرة او السجاف بتاعت الجاكيت بالمره عشان لما اجي اقص مره واحده. ناخد القوسين. انا بحط قصه الصدر نفسها بطلع عليها السجاف، القصه اللي انا هنضفها نفسها بطلع عليها السجاف بالشكل دوت.
ده السجاف او التنظيفه بتاعت الجاكيت او المسرة بتاعت الجاكيت. طبعا هي بتبقى اقل من الجاكيت نفسه. شكل المسرح بتاعت الكم او السجاف. دي بتاعت الكم ولا بتاعت صدر الجاكيت؟ الجاكيت. اوكي. ايه هو السجاف؟ ده بسنت السجاف بتاع صدر الجاكيت او المسرح بتاع الجاكيت. يعني ده الجاكيت لو احنا فردناه كده، ده الجاكيت اللي هو مقصوص. تمام. السجاف اللي هو الداخلي اللي هو انا لو جبت الجاكيت كده وقلبته يبقى ده الجزء الداخلي. ده ممكن اعمله لون تاني، اعمله نفس اللون، يبقى مفيش مشكله. تمام. يبقى ده السجاف او التنظيفه الداخليه للجاكيت. اوكي. زي ما انا عملت السجاف بتاع فستان الاطفال او التنظيفه الداخليه لفستان الاطفال. تمام. بكده يكون الباترون طلع كامل بتاع الجاكيت. بتاع الجاكيت. أسهل طريقة في الدنيا